Welcome to MC Music World. The Bluetooth device is ready to pair. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب صنعا وسمعنا وبالغيب والذين بما دين ربي ما دين فبيعبدون ولا تؤمنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح ربي الذي خلق وسوى والذي فجعلها أبوها فبصر ثلاثة إلا ما شاء الله إنا جمع أن يستدك له سند ويشاء جنة وأنت تدل شكر فكلا من جنة فأنت تدل تكا ربي وصلى ثم بآية فيوه أبدا إن دارت تبقين ودين موسى أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إنما أنا الله هو الذي يتدى بابت لنا نجم جوابه ما شاء الله बस अली में जो बना हुआ शायरी का सिपाही मौना का सिराब मौना का
يسبحون عبادي يدعون لنفسهم كافرين اللهم الذين وين أنادك أجل ويشاء أنا جنة أقوى لا يتم الله الذين آمنوا ويوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون نضرب اليمين أود خلق الإنسان تكفين ثم رددنا كافرين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلنموت عنهم أمد كتب من يطيب الثورة والسافلين لماذا سيدي؟ وعدنا من وقدده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا في القدر
رغبا بشر تندد وداد من حب كل رب سلام يتعب فجر سلام يتعب فجر جل الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان لفي إلا الذين آمنوا وعملوا وتواصوا الحق وتواصوا الصبر بسم الله الرحمن الرحيم كل ذي وجد ولد الذين آمنوا يسأل عما أدى ندى نعمه صدر في صدر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانطلقت ورحمة إليه ألم يجدنا بابي تفنيد أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إيمان الذين آمنوا وعملوا قولا بسم الله الرحمن الرحيم عاد الذين كفروا مدد الذي يدين ولا سيدي وتلدت سلام والذين بما آمنون صدقت لك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا وقينا وتوضع أصل لربي إن شادك أبدا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ولا ثم أعبدون أقيموا وجه الدين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله وغفر
كنا تكون بنا رفاجا فصفي بهم يوم وصابنا كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت على بما تب ما تسب تبوانا وما أب ما أب بيديا صدرا من ربك لأتي بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم إلهي तेरी चौखट पर भिखारी बन के आया हूँ सारा बापा तेरू इसको नदामत साथ लाया हूँ इलाही तेरी चौखट पर भिखारी बन के आया हूँ भिखारी बोते देते फात छोरी मैं न प्याला है भिखारी बोते थे हिस्सों का बदते मान डाला है पता एक दिन दानिश नसिया तुमसे नजुबाकर मैं तूने दल नोती तौलक का बदते पीन चलवा कर तू ता करता देऊँ चे अपना को इस बाती दल दल में ताला है आया तेरे काबे बिया में मोती ने बदते तारे नाते पर मत सुनता नाते मुदलर इमकलता को आते नाव ताकत तिंक सच्ची जुमानी ने ते इधर चार में उसी ने गलिया जिंदगानी थी उदासा ये कि बस चलूँगी अपनी ओ तेरानी से उदासा ये कि बस अपनी हालत थी दवानी से तेरे कल्पन मेरे आया वो अपनी दुए पानी तेरी चौकत मेरा बल आमद से आते पानी ये तेरा गुल तो तेरे मेलता करो मानू है मौला सारा मनून है इस मुक्ते करो बानू है मौला तेरी चौकत को आता वो मैं हूँ देखा नहीं तू आई दन वो तोरी माँ आन है का Welcome to MP Music World. The Bluetooth device you have. वो तेरी क्या
दिल मेरे दिल होगा नहीं आता इलाही तेरी चौखट पर भिखारी बन के आया हूँ तेरा बाबा तेरू तो लदा मत दिलाया हूँ